الآن القبر شبهت بأن قبر النبي صلى الله عليه وسلم غير محوط. يا بنتي، بقبر النبي صلى الله عليه وسلم وقبر صاحبيه أبي بكر وعمر رضي الله عنهما وعن الصحابة أجمعين ليس محوطا من حيث هو قبر، ولكن من حيث هو بيت دفنوا فيه، فهو محاط بما يفرض الاحترام والتقدير وعدم الانتهاك وعدم ممارسة ما لا يجوز شرعا في حقهم. ولا يجوز تشبيه قبر النبي صلى الله عليه وسلم وبقبر الأخرى إلا من باب النعم أنه بناء على القبر. النبي صلى الله عليه وسلم قبره غير مبني، لا بالبلاط ولا بالياجر ولا باللبنات. قبر النبي عليه الصلاة والسلام قد بقي على حاله، وكذلك صاحبيه، يعني غير مبنيين. فالقبر النبي صلى الله عليه وسلم كما ثبت في صحيح مسلم أنه أرسل عليا رضي الله عنه وقال له: اذهب كلما وجدت قبرا ارتفع عن الأرض بمقدار شبر سويه بالأرض. هذا الأصل في بناء القبور. وقد بنى الفقهاء حكم تحريم بناء القبور على هذا الحديث الذي روي من عدة طرق في صحيح مسلم. لكن علماءنا قالوا إذا كان القبر في منحدر، يعني الأرض فيها انحدار، إذا نزل المطر جرف التربة وقد ينكشف الميت من في قبره، قال هؤلاء هذا ليس فقط يجوز بناؤه للحفاظ عليه وعدم تكشفه، بل يجب، لأنه من باب ستر الميت وحفظه، ونحن مأمورون بحفظ الميت وتقدير الميت كما لو كان حيا. فلذلك إذا كان قبر جدتك قد يتعرض إلى التكشف وإلى الكشف جاز تحويطه كما ذكرت. أما إذا لم يكن كذلك فاتركوه على حاله، فعملها هو الذي يحدد مكان أو حالة قبرها، لأن القبر أحد الاثنين كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: إما أن يتحول إلى روضة من رياض الجنة وهو الذي نتمناه لجدتك، وإما أن يتحول إلى حفرة من حفار جهنم، وهذا من جنس العمل الذي قدمه الميت. نعم.